عسلامة ومرحبا بكم جماعة bac maths، يا رب ان شاء الله تكونوا بخير وفي صحة باهية. تعلمنا توا deux ولا trois méthodes توا كيفاش نطلعوا l'image de point. donc تو باش نتعلموا méthode اخرى تحفونا على الاخر وتنجم تجيك ديما برشا مرات، يعني تصير لي معناتها في ال devoir وتجيني. OK، ركزوا معي بالقدا، ان شاء الله باش نتعلموها ونفهموها بالقدا. ويلا فاش نستنى؟ جيب اي حاجة تحب تشربها ويلا نستنفع ونستمتع. OK، يلا نبداو مع بعضنا. اول حاجة لهنا باش نستعملوا لهنا تكون ديما في ال méthode هذه باش نستعملوا ال similitude directe، directe مش indirecte. ما تمشيش على ال indirecte. علاش؟ خاطر باش نستعملوا angle، l'angle مش موجود في ال indirecte. به، ال méthode هذه شنو تسحق من؟ اول حاجة يقول لك ساعة déterminer f de c مثلا، بدل يزينا من ال a والواحد، donc f de c مثلا. به، لهنا يقول لك مثلا لازم تكون عندك شنو؟ angle تكون pi sur 2، pi sur 2. علاش؟ هاتو نقول لك عليه. وتبدا عندك image de deux droites، مش image، لا، باش تطلع image de deux droites، معناتها باش تستعملهم انت وكاو ان شاء الله. وبعديك l'intersection، بعديك تعمل l'intersection ما بيناتهم. به، هاي هذه من steps، الفكرة من العامة نتاع ال méthode. به، تبدا عندك مثلا f de a égale i في l'exercice، مثلا في اول exercice معناتها، و f de b égale j، و thêta تكون عندك pi sur 2، معناتها l'angle نتاع ال f هذيك. به، لهنا انت شنو ال réflexe بتاعك؟ مثلا هيك مش تكش méthode الاولى مثلا نتاع ال définition، مش ال méthode الاخرى اللي نتاع les milieux وكل الفازات هذوك، مش méthode نتاع ال barycentre، لا méthode نتاع حتى شيء، معناتها مشيش معاه. ركز في هذه. به، تمشي تشوف ال c هذه شنو محلها من الاعراب، شنو محلها من الاعراب، معناتها فما intersection، intersection تاع deux droites مثلا. تمشي تشوف مثلا اللي هي intersection تاع AC و BC. OK، به، نمشي نشوفها لهنا. التكنيك كي عندك pi sur deux وعندك image de وعندك تنجم تطلع وبازه في l'exercice، راهو الاغلبية يقول لك مثلا طلع لي l'image نتاع ال AC وطلع لي image نتاع BC، وبعدين يسالك على l'image نتاع ال C. OK، وقتها انت تجيك ال réflexe تاعي intersection. OK، خاطر انا تو باش نعلمك كيفاش تطلعهم من غير حتى ما يقولها لك فازة هذه، اما هو الاغلبية باش يقول لك معناتها طلع لي l'image نتاع ال point نتاع deux droites هذوك. OK، به، ال step الاولى، ال step الاولى يعني نشوف les données نتاعي، f de a i كذا كذا كل شيء، c شوف l'intersection نتاعها بالطبيعة هذيا هكا rédaction، معناتها باش هذه point بركه، معناتها صوتها point بركه. به، لهنا ال step الثانية كيفاش احسب؟ ما قالكش عليها مثلا l'image تاع ال point هذيك. ال step الثاني خمم شنو باش تطلع ال AC وال BC، l'image نتاعو f de AC و f de BC. به، كيفاش هذايا؟ ما تركزوش برشا معاه، خاطر انا باش نعطيكم، بس باش نوريكم les méthodes الكل كيفاش طلعوا l'image des droites، معناتها des droites. بعد ما نكمل les techniques الكل كيفاش طلعوا les points برك، بعد تعاودوا les droites. OK، اما انا باش نوريكم هكا هكا ك hint صغير. thêta تبدا عندك pi sur 2 وال f de a égale i، f de a égale i لهنا i. به، لهنا كيفاه؟ اذا تبدا عندك f، يقول لك طلع لي image تاع droite. تو نفسر لكم كدا في فيديو اخر، ما ننساش حسب التقريب. نشوفوا deux، واحدة منهم عندنا l'image نتاعها، donc يا A يا C، يا كان ما لقيتش واحدة فيهم نشوف في وسطها، مثلا في ال droite هذيك في باس فما point عندها image، donc وقتها نستعملها. بينما الاغلبية نستعملوا الوحدة فيهم هذوم. donc انا عندي ال A، ما عنديش C، donc نمشي عندي f de A égale i. به، لهنا ال f de AC اللي هي l'AC هي شنو؟ هي la perpendiculaire. علاش؟ خاطر عندنا angle pi sur 2، donc l'image نتاعها باش تكون perpendiculaire عليها à AC passant par ال A. ال AC هي passant par ال A، صحيح ولا لا؟ donc عندي l'image نتاع ال A، donc passant par f de A égale i، ال i معناتها passant par i. تمشي تشوف ال figure نتاعك elle est perpendiculaire على ال AC passant par i، تمشي تلقاها ال IJ مثلا في l'exercice. ما نعرفش عليها شنو باش تطلع لك، اما حسب التقرير حطيت لك IJ كيك. باهي، نمشيو زاد كيف كيف نفس ال concept نطبقوا على ال BC. نمشي نشوف عندي image نتاع واحدة فيهم، donc عندي ال B هكا، B égale j و l'angle بتاع f de BC هي la perpendiculaire à BC passant par اللي في l'image نتاع ال B اللي هي ال J. donc نمشي هنا في ال figure، نمشي نلوج عليها ونلقى l'image نتاعي هي مثلا تتعدى من مثلا DC، مثلا J ذيك هي في وسط DC، donc انت تدخل له DC مثلا كحاجة واضحه. OK، donc شو باش تعمل انت لهنا؟ step numéro 3، شنو باش نبداو يعني نستعملوا في كل الحاجات هذوك les données. ال C عندي هي l'intersection تاع ال AC وال BC، f de C égale شنو؟ f de AC rond f de BC. على فكرة فما شكون يكتبها هكا f de AC، هي صحيحه، يقبلوها من زوز الاغلبية في الباك. انا كتبت مثلا هكا بالهيد بهيد، donc normalement يقبلوها. sinon اكتب حتى بال مثلا. تو ان شاء الله باش نعمل لكم فيديوهات بتاع rédaction، donc ان شاء الله باذن الله نحكيو فيه الموضوع هذا. f de A، f de C هي شنو؟ l'intersection نتاع l'image نتاع AC و l'image نتاع BC، تلقى IJ DC. donc تمشي تلوج على شنو ال point هذاك اللي موجود l'intersection نتاعو، تلقاها مثلا K. OK، donc تلقى ال f de C égale K، égale K. هذه هي ال méthode. ال méthode الاولى شنو؟ تبدا عندك intersection و angle pi sur 2، باش نستعملوا l'image، كيفاش نطلعوها l'image، ان شاء الله هذيك نحكيو عليه في وقته، وبعدك تعمل ال intersection ما بيناتهم وتلقى ال point نتاعك اللي هي ال intersection. OK، ان شاء الله تكونوا فهمتوها، عاودوها كما فهمتوهاش، وان شاء الله باذن الله باش نفسرها بالقدا حكاية l'image نتاع ال droite. OK، لهنا يكون لكم الفيديو بتاعنا. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.